ربنا تقبل منا واغفر لنا وارحمنا وصامعنا يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا الله جل جلاله لا إله إلا الله جل, الله جل الله جل الله لا إله إلا الله جل الله الله جل الله جل الله لا اله الا الله جل الله جل الله لا اله الا الله جل الله الله <صلاح> صلوات الكريم شهرا وهولا ألف النار فصول ألف النار رسول المعلى صلوات الكريم شهرا وهولا ألف ألف النار رسول المعلى صلوات الكريم شهرا ألف ألف الله جره قلبي من الحب ليس يشفى كيف وهو يُوقَدُ في القلب جمرا صلوات الكريم شهرا وحول ألف ألف النار رسول المعلم الليم الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه وربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يبلغ الله نفسا الا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا ربنا ولا تهمل علينا اسرا كما هملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تهملنا ما لا طاقه لنا به واعفو عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا للكوم الكافرين الله لا اله الا هو الحي القيوم <applause> يا حي <عبارة تصفيق> يا, يا قيوم برحمتك استغيث يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا حي يا قيوم برحمتك Hasta arriba. وبقاء المصطفى ويخلاص المصطفى وبرحان المصطفى وهجة المصطفى وتوبة المصطفى وبركة المصطفى وفقر المصطفى وأجر المصطفى اللهم ارزقنا قوة المصطفى ونصرة المصطفى وتوكل المصطفى وصبر المصطفى وثواب المصطفى اللهم ارزقنا كمال المصطفى وجمال المصطفى وجنة المصطفى وصلاة المصطفى صلى صل الله على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين سيلة إلا أنت يا رسول الله سيلة إلا أنت يا رسول الله لا وسيلة إلا أنت يا رسول الله الأولياء وأنت الذي وليتهم في عالم الغيب والشهادة حتى تولاهم الله لا وسيلة إلا أنت يا رسول الله لا وسيلة إلا أنت يا رسول الله لا وسيلة إلا أنت يا رسول الله أنت الغياث وأنت الملاذ فأغذنا بجهرك الوجه الذي لا يرده الله لا وسيلة إلا أنت يا رسول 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 الله ഹബീബിന്റെ ചാലത്തേക്ക് സ്വലാത്ത് ചെല്ലുക ആണ് എല്ലാരും ആത്മാർത്ഥമായി സ്വലാത്ത് ചൊല്ലുക ഒരു സ്വലാത്തിന് പത്ത് സ്വലാത്തിന്റെ പ്രതിഫലം അത് ചന്ദ്രഭോജിനനുസരിച്ച് അതിനേക്കാൾ ഇരട്ടിയായി വർദ്ധിക്കും ആ നിലക്ക് മനസ്സിലാക്കി ഹബീബിന്റെ ഹറത്തിലേക്ക് സ്വലാത്ത് അധികരിപ്പിക്കുക ഖുർആൻ നമ്മോട് പല പ്രാവശ്യം പറഞ്ഞതാണ് ഹബീബിന്റെ മേൽ സ്വലാത്ത് ചൊല്ലണം അള്ളാഹു താര കബൂലാക്കട്ടെ اللهم صل على نبينا، يا رب صلِّ عليه وسلِّم، اللهم صلِّ على نبينا، يا رب صلِّ عليه وسلِّم، اللهم صلِّ على نبينا.